فضيحة من العيار الثقيل. المغرب، نعم المغرب في المرتبة 94 من أصل 99 دولة في مؤشر الرعاية الصحية العالمي. وزغرتي يا الباتول، وزغرتي يا عبوش. يلا ال partage ال partage ال partage، رسالة للكل. هم يضحك وهم يبكي. نعم، ضحايا زلزال الحوز ما نعرفوهمش. ايت بوكماز ما شفناهمش. الملاعب نحبوها نبنيوها، مؤشر لا ما سمع لا ظلمونا. التقرير ظلمنا. لا هادشي ما كاينش في الواقع. الواقع في كثار من هادشي، وفي كثار من هادشي. الواقع تيبكي. والمستعجلات وما أدراك ما المستعجلات، والناس بيت تحت السبيطارات وال rendez-vous، وفين هما الأطباء؟ يحلل وناقش. وليد في عمره 7 سنين اللي دغاتو افعى في نواحي تارودانت، مشى لهذاك المستشفى الصغير في هذاك ال village، قال لي ما عندناش الدواء ديال مضاد السموم. في بلد سوف تستضيف كأس العالم داروا معنا زوين، اما راه حنا خاصنا نكونوا 99، حنا هما الاخرين. فرق كبير ما بين حديث المواقع، حديث مسيلمة الكذاب، المحقق كونان، الفيلسوف يسمر يسمراني. هاد الناس يتحدثوا على ان المغرب هو سويسرا، ولكن نحن نتحدث عن الواقع. حنا هما 99، غير قالوا ديروا معنا مزيان يعطونا 94. ما حنا راه في الصحة متاخرين. هما قال لك باغي يديروا يعطوا الصحة للافارقه، قال لك بغى الافارقة عارفين. الافارقة يقول لك المغاربة هادو ولاد البلاد وما عندهمش حقهم في الصحة، مخرقه غيعطونا حنا حقنا في الصحة. افارقه مساكن باغينا يمشيو لاوروبا كما حنا. هذا هو الواقع.